السلام عليكم. أرحب بكم أصدقائي في حلقة جديدة من حلقات قناتكم بأم شان. قبل أن نبدأ، إن كنت أول مرة تشاهد قناتنا فلا تتردد في الضغط على زر الاشتراك وتنضم إلى عائلة بأم شان. وإن كنت من أوفياء القناة المرجو الضغط على زر الإعجاب لكي نستمر في تنزيل دروس وتمارين أخرى. تأكد أن معك دفتر وقلم ولنبدأ على بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بهمشان. بداية بغيت نشكر كاع الإخوان والأخوات كما جرت العادة لكي يتفاعلوا معنا دائما بلي كومونتير ديالهم ولا بلي ميساج اللي كيصيفطوهم لنا في الصفحة ديال الفيسبوك. داكشي علاش ان شاء الله كما وعدتكم يا اخواني اخواتي غادي نحاول ما امكن على قدر المستطاع اني ننزل دائما تمارين جداد في المواد اللي دائما متخصصه فيهم القناه. وكما جرت العاده كنتوصل دائما من بعد ما كننزل الفيديوهات الجداد كنتوصل من العديد من الرسائل. كاين بعض الاخوان اللي كيطرحوا اسئله اللي هي عامه كنجاوب معاهم، يعني كيكون عندي الجواب في ديك اللحظه كنجاوبهم. وكاين بعض الاخوان اللي يطلبوا مني انني نصحح دي زيكزارسيس. كما قلت سابقا انهم لي زيكزارسيس اللي ما كيكونوش الاخوان دايرين فيهم مجهودات باش نقدر نصححهم، لان التمارين في العاده الانسان خصو يدير معهم بعض المجهودات باش يمرن شويه العقل ديالو ويحاول انه دائما يتلقى حلول للمشاكل اللي كيتصادفهم لا في الدراسه ديالو ولا في حياته بشكل عام. دونك ان شاء الله غادي نشوفوا اكزرسيس جديد في الثيرموديناميك، دونك ماشين فريغوريفيك. غادي نقراو كما العاده لي نونسي ديال التمرين، ومن بعد ان شاء الله غادي نشوفوا العناصر ديال الاجابه. Dans un local fermé, on souhaite maintenir une température T1 égale à 293 Kelvin, tandis que l'air extérieur est à la température T2 égale à 313 Kelvin. Pour cela, on considère une machine frigorifique dont le schéma de principe est représenté ci-après. Le fluide qui décrit le cycle est de l'hélium assimilé à un gaz parfait pour lequel gamma égale à 5 sur 3 et la capacité Cp égale 5260 joules par Kelvin par kilogramme et la masse molaire grand M égale à 4 grammes par mol. دونك كما كتشوفوا اخواننا اخواتي لوبجيكتيف ديال هذا ليكزارسيس هو اننا غادي ندرسوا لو كا ديال لا ماشين فريغوريفيك. دونك غادي نشوفوا لي ديفيرون ترانسفورماسيون اللي عندنا في هذا لو سيكل، وغادي ان شاء الله من بعد نحاولوا نجاوبوا على الاسئله اللي غادي نشوفوهم من بعد. دونك لو سيكل ديالنا غادي نحاولوا نديطايوه باغ ترانسفورماسيون. دونك عندنا لا بروميير ترانسفورماسيون un compresseur C où le fluide subit une compression adiabatique réversible qui l'amène de A avec une température T1 et une pression P1 à l'étape B avec une température T3 et une pression P2. Un échangeur E2 où la chaleur échangée entre le fluide et la source chaude est Q2, ce qui amène le fluide dans l'état E avec une température T2 et une pression P2. Une vanne de détente D où le fluide subit une détente adiabatique réversible qui l'amène dans l'état F avec la température T4 et la pression P1. Et un échangeur E1 où la chaleur échangée entre le fluide et la source froide est Q1, ce qui ramène le fluide dans l'état initial A. Donc كما شفنا اخوانا اخواتي عندنا 4 ديال لي ترانسفورماسيون اللي غادي نحاولوا اننا نترجموهم لواحد لو سيكل في لو دياغرام بي في، يعني لا بريسيون ان فونكسيون دو فوليوم. وفي كل حاله عندنا دي دوني اللي هما كوني، يعني لا تمبيراتور لا بريسيون، وكاينين دي دوني اللي مطلوبين منا اننا نخرجوهم في هذا التمرين هذا. دونك لي دوني دو بروبليم عطاونا لا بريسيون P1 égale à 2 fois 10 à la puissance 5 pascal et la pression P2 égale à 3 fois 10 à la puissance 5 pascal. وعندنا la constante R ديال le gaz parfait هي 8,31 joules par Kelvin
par mol. Donc les questions اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليهم ان شاء الله هما كالتالي. La première question كتقولنا calculer les températures T3 et T4 des états B et F. La deuxième question, donner l'allure du cycle en coordonnées PV, préciser le sens du parcours du cycle et donner une conclusion. Ensuite, calculer la valeur Q1 et Q2 des chaleurs échangées par une masse petit m égale à 1 kg d'hélium lors de la traversée des échangeurs E1 et E2. La quatrième question, déterminer le travail utile W cycle échangé au cours d'un cycle par une masse petit m égale à 1 kg d'hélium, calculer l'efficacité E de l'installation. Et la dernière question, la puissance thermique évacuée pour climatiser le local étant T au P thermique égale à 2,6 kW, calculer la puissance minimale du moteur qui actionne le compresseur. Donc هادو هما الأسئلة اللي غادي نحاولوا إن شاء الله نجاوبوا عليهم في هاد التمرين. Donc la première question طلبوا منا أننا نحسبوا la température T3 و la température T4. كنا شفنا في تمارين سابقين اللي نزلناهم في القناة كيفاش نحسبوا les inconnus اللي عندنا en fonction du type de la transformation. يعني ملي كتكون عندنا اون ترانسفورماسيون ادياباتيك كيكون عندنا دي ريلاسيون بيان بريسيز باش نحسبوا لي زانكونو ديالنا وفي لي زوتر ترانسفورماسيون كيكون عندنا طرق اخرين باش نحسبوا لي زانكونو. دونك عندنا لا ترانسفورماسيون دو A à B est une transformation adiabatique irréversible et le gaz est parfait. دونك كنا شفنا سابقا العلاقات اللي نخدموهم في لوكا ديال اون ترانسفورماسيون ادياباتيك ومن بينهم العلاقه ديال تي غاما تي على بيسونس غاما بي على بيسونس 1 موان غاما ايغال تي على بيسونس غاما فوا بي على بيسونس 1 موان غاما. دونك هاد العلاقه هادي غادي نطبقوها في لا بروميير ترانسفورماسيون يعني اونتر ليتا ا اي ليتا بي واللي غادي نكتبوها بهذا الشكل هذا. عندنا في ليتا ا عندنا لا تمبيراتور T1 و لا بريسيون P1 وعندنا في ليتا B عندنا لا تمبيراتور T3 و لا بريسيون P2. دونك عندي اون ترانسفورماسيون ادياباتيك عندي الحق انني نكتب T1 à la puissance gamma fois P1 à la puissance 1 moins gamma égale T3 à la puissance gamma fois P2 à la puissance 1 moins gamma. Donc في les données ديال l'exercice عطاوني la valeur ديال la pression P1 وعطاوني la valeur ديال la pression P2 عفوا وعطاوني كذلك la valeur ديال la température T1. إذا نقدر نخرج la température T3. دونك من بعد une démonstration غادي نجبروا أن la température T3 كتساوي لنا la température T1 fois P1 sur P2 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. وندير une application numérique غادي نتلقى أن la température T3 تساوي لنا 345 كلفين. بنفس الطريقة بالنسبة لا température T4 عندي ما بين l'état E و l'état F عطاونا في لينونسي أن لا ترانسفورماسيون عندنا une détente adiabatique. دونك غادي تكون عندي la température T2 à la puissance gamma fois P2 à la puissance 1 moins gamma كتساوي لنا la température T4 à la puissance gamma fois la pression P1 à la puissance 1 moins gamma. وندير démonstration كما درنا في le cas précédent. يعني la température T4 غتساوي لنا T2 fois P2 sur P1 à la puissance 1 moins gamma sur gamma. ومن بعد une application numérique غادي نتلقى أن la température T4 تساوي لنا 266 كلفين. هذا بالنسبة للسؤال الأول. بالنسبة للسؤال الثاني طلبوا منا أننا نرسموا لو دياغرام ديال لو سيكل في دونك لو دياغرام بي اون فونكسيون دو في. غادي نحاولوا ان شاء الله نشوفوا لينونسي ديال انطلاقا من لينونسي ديال ليكزارسيس غادي نرسموا لو دياغرام ديالنا. دونك عطاونا اننا قبل ما ندخلوا للكمبريسور رانا في ليتا ا. دونك عندنا واحد لا تمبيراتور تي 1 وواحد لا بريسيون بي 1 وقالوا لنا اونتر ليتا ا اي ليتا بي عندنا اون كومبريسيون ادياباتيك. دونك لا كومبريسيون ادياباتيك كترسم بهذه الطريقه هذه.
مي غادي نوصلوا ليتا بي دونك غادي يكون عندنا ليشونجور دونك من كندخلوا ليشونجور كيكون عندنا غير شونجمون دو تمبيراتور ولكن لا بريسيون كيبقى كونستونت دونك غادي نكونوا غادي ندوزو من المرحله او من ليتا بي ليتا او افيك اون بريسيون كونستونت مي غادي نوصلوا ليتا او غادي يكون عندنا اون ديتونت ادياباتيك دونك الديتونت ادياباتيك غادي ترسم بهذه الطريقه هذه اللي غادي يوصلنا في الاخير ليتا اف اللي غادي يكون لا بريسيون ديالها بي 1 ولا تمبيراتور ديالها اللي حسبناها هي لا تمبيراتور تي 4 ولا ديرنيير ترانسفورماسيون غادي يكون عندنا اون ترانسفورماسيون ولا غادي يكون عندنا ايشونجور او 2 واللي غادي تكون عندنا فيه لا تمبيراتور بي 1 ولا تمبيراتور تي 1 باش نوليو ليتا انيسيال دونك كما كتشوفوا يا اخوان اخوات عندنا 4 ديال لي ترانسفورماسيون وعندنا ان سيكل فيرمي دونك انطلاقا من لو سونس ديال لو سيكل غادي نقدروا نحددوا واش لا ماشين اللي عندنا ايت اون ماشين ريسيبتور ولا ان موتور دونك الا كان عندنا لو سونس ديال لي فلاش اونتيورير دونك غادي تكون عندنا اون ماشين ريسيبتور وإلا كان عندنا في لو سونس ديال لوغير اللي كنقولوا حنا عقارب الساعه دونك غادي يكون عندنا ان موتور دونك في لو كا دان موتور كيكون لو ترافاي نيجاتيف وفي لو كا دان ريسيبتور غادي يكون عندنا لو ترافاي بوزيتيف دونك لا كونكلوزيون ديالنا كنشوفوا ان لو سونس ديال لي فلاش اونتيورير دونك عندنا لو سيكل ديالنا ريسيبتور اذا لو ترافاي غادي يكون بوزيتيف ندوزو من بعد لا troisième question donc la troisième question طلبوا منا اننا نحسبوا la quantité de chaleur échangée entre le fluide ou l'échangeur donc la chaleur échangée par le gaz au cours d'une transformation isobare est égale à sa variation d'enthalpie entre les états initial et final or l'enthalpie d'un gaz parfait ne dépend que de sa température donc la deuxième loi de Joule. Donc, il a pris la quantité de chaleur entre la transformation, entre l'état F et A, Q1, qui est la masse le fluide fois la capacité calorifique fois la différence de température entre les deux états. Donc, دائما كنبداو من كنديروا الدلتا تي كنبداو دائما بليتا فينال moins l'état initial. إذا كنعرفوا la température T1 وكنعرفوا la température T4 كنعرفوا كذلك لا كاباسيتي كالوريفيك وعطاونا لا فالور ديال لا ماس نقدر نديرو اون ابليكاسيون نيميريك دونك من بعد ما عرفنا لي غولاسيون اللي غادي نخدموهم باش نخرجوا لا شالور ايشونجي دونك غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك دونك من بعد اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى ان لا كونتيتي دو شالور Q1 كتساوي لنا 1.41 fois 10 à la puissance 5 جول ou la quantité de chaleur perdue داكشي علاش عندنا نيجاتيف غادي تساوي لنا ناقص 1.66 في 10 أس 5 جول دونك السؤال ما قبل الاخير كيطلب منا اننا نحسبوا لو ترافاي وكذلك ليفيكاسيتي ديال لا ماشين دونك لو بروميير برينسيپ ديال لو تhermodynamique شنو كيقولنا ان la variation d'énergie interne égale la quantité de chaleur plus le travail. Donc, on a كذلك أن la variation d'énergie interne في le cas d'un cycle fermé égale à 0. يعني أن إذا كان عندي l'énergie interne égale à 0 هذا يعني أن le travail du cycle غادي يساوي لنا moins la quantité de chaleur. Donc la quantité de chaleur de cycle كتساوي لنا Q1 plus Q2 اللي حسبناهم سابقا وبالتالي le travail غادي يساوي لنا moins Q1 plus Q2 وندير application numérique غادي نتلقى أن le travail du cycle égale à 2,49 fois 10 à la puissance 4 joules. Alors, بالنسبة l'efficacité, donc cette machine est destinée au refroidissement d'un local, son efficacité E est celle d'une machine frigorifique. Donc, on a par définition l'efficacité d'une machine qui est la quantité de chaleur divisée à le travail utile. Donc, on a la valeur absolue, l'efficacité qui est دائما positive. Donc, en fonction des chaleurs Q1 et Q2, on a donc l'efficacité
égale à la valeur absolue ديال la quantité de chaleur entre le fluide et la source chaude divisé على le travail utile اللي قلنا هو la somme ديال les deux quantités de chaleur انطلاقا من le premier principe de la thermodynamique. Donc من بعد une application numérique غادي نتلاقى ان la valeur ديال l'efficacité كتساوي لنا 5.64. دونك واحد الملاحظه اخواننا اخواتي بالنسبه للافيكاسيتي كتكون تقدر تكون اكبر من واحد. دونك ما نخلطوش ما بين ليفيكاسيتي وما بين لو روندومون. دونك لو روندومون كيكون من 0 حتى ل 1 لاننا كان اكسبريمو دونك لو روندومون بالبورسونتاج، ولكن ليفيكاسيتي ما عندهاش وحده وكتقدر تكون اكبر من واحد. الوغ بالنسبه لا ديرنيير كيسيون، دونك لا ديرنيير كيسيون طلبوا منا اننا نحسبوا لا بويسونس ميكانيك. دونك لا بويسونس تيرميك constante P thermique, donc évacuée de local et reçue intégralement par le gaz dans l'échangeur. Donc بالنسبة la puissance thermique اللي غادي تكون évacuée من le local ديالنا غادي le fluide ديالنا غادي يستقبلها كلها. داكوغ؟ وبالتالي غادي تكون عندي la puissance thermique كتساوي لنا داك لو travail ديالنا divisé على la durée. Donc la durée غادي تكون بالسكوند. دونك كنخدموا بالسيستم انترناسيونال. دونك غادي نقدروا نكتبوا ان لا بويسونس تيرميك كتساوي لنا لو دبليو يو يعني هو لو ترافاي اوتيل ديفيزي على دلتا تي. Pendant cette même durée, la masse M d'hélium reçoit en traversant le compresseur la puissance mécanique constante. Donc ملي كنهضروا على واحد لا دوري اللي هي bien précise كتكون عندنا la puissance thermique constante وكتكون عندنا كذلك لا بويسونس ميكانيك كونستانت. داكوغ؟ اذا غيكون عندي بي تيرميك كتساوي لنا بي ميكانيك. دونك نقدر نكتب ان بي ميكانيك كتساوي لنا دبليو يو سور دلتا تي. دونك الى وصلنا لهاد النتيجه اخوان اخواتي غادي نرجع لا غولاسيون ديال ليفيكاسيتي. دونك لافيكاسيتي غادي تساوي لنا بي تيرميك سور بي ميكانيك. دونك الى عوضت هاد les deux relations انطلاقا من السؤال السابق غادي نجبر ان ليفيكاسيتي كتساوي لنا دونك لا بويسونس تيرميك ديفيزي على لا بويسونس ميكانيك. دونك الى عوضت بغيت نخرج لا بويسونس ميكانيك دونك خرجنا انطلاقا من السؤال السابق ليفيكاسيتي دونك نقدر نخرج لا فالور ديال لا بويسونس ميكانيك. دونك لا بويسونس ميكانيك غادي تساوي لنا لا بويسونس تيرميك ديفيزي على ليفيكاسيتي. اذا عندنا لا بويسونس تيرميك عطاوها لنا في لينونسي ديال ليكزارسيس وليفيكاسيتي ديال لا ماشين هي 5.64. دونك نقدر نديرو اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلاقى ان لا بويسونس ميكانيك كتساوي لنا 0.46 كيلو وات. دونك حتى لهنا اخوانا اخوات غادي نكون وصلنا للنهايه ديال التمرين. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنا هاد لي ديتاي ديال هاد ليكزارسيس هذا. بالنسبه للاخوان اللي عندهم اشكال في هذا التمرين دونك اشكال في هذا التمرين نتمنى انهم يخليوا لي لي كومونتير لتحت دونك ديال الفيديو وغادي نحاول ان شاء الله نشوف كاع لي كومونتير اللي وصلوا. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نودعكم ان شاء الله. نتلاقاو في فيديو قادم. الا عجبكم المحتوى ديال الفيديو والمحتوى ديال القناه ما تنساوش انكم تشجعونا بلاي لايك ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.